إيوان الافتتاحية. هل تعلم أن العراق يعرف بأرض الحضارات؟ 2. المعلومة الأولى. العراق هو موطن أقدم حضارة في التاريخ، حضارة سومر، قبل أكثر من 5000 سنة. 3. المعلومة الثانية. أول كتابة في العالم ظهرت في العراق، وهي الكتابة المسمارية. 4. المعلومة الثالثة. العراق فيه نهرين مشهورين، دجلة والفرات، اللي يعتبرون من أقدم منابع الحضارة. 5. المعلومة الرابعة. مدينة بابل بالعراق كانت من عجائب الدنيا السبع بحدائقها المعلقة. 6. المعلومة الخامسة. العراق غني بالثقافة والفنون، ومن أشهر أطباقه الدولمة والكباب العراقي. تيم الخاتمة. العراق مش بس بلد، العراق تاريخ وحضارة تمتد لآلاف السنين.